سبق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما دخلوا على يوسف أوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جاءهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن الآيات والعير إنكم لسارقون. قالوا فأقبلوا عليه ماذا تفقدون؟ قالوا ناقد سواع الملك ولمن جاء به حل بغير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا بصالحين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم صادقين؟ قالوا جزاؤه ومن وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين عليم. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء ونصيب من رحمتنا من نشاء ولا نضيع ولأجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم أهله منكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحانه وتعالى عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. माशाल्लाह कारी मोहम्मद नाज़िर भी मुसलसल एक महीने में 2 पारे पढ़ के पहले पोजीशन हासिल करा। माशाल्लाह, शाबाश।